بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة إنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. نعم. الله الله. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وكذلك نفصل الآيات وليستبين سبيل المجرمين. الله الله الله. نعم. سبحانك يا رب. الله. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله الله الله. شرح الله صدرك. الله أكبر. نعم. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. الله الله أكبر. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. الله الله. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به. نعم. أبدعت يا ولد ما شاء الله. أحسنت. إن الحكم إلا لله. نعم نعم نعم. زدنا. إن الحكم إلا لله. الله. حلاوة طراوة. إن الحكم إلا لله. الله الله.
يقضي الحق وهو خير الفاصلين. الله الله الله. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. نعم أديت ما شاء الله. نعم تمام تمام. اللهم زيدك. والله أعلم بالظالمين. حلاوة. نعم. الله الله. الله أعلم بالظالمين. اللهم عليك بالظالمين المفسدين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. الله أكبر. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. أيوة نعم. لا يعلم إلا الله. الله الله. اذكر الله جل جلاله. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. الله الله. وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. الله. نعم حقيقة. ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى. الله الله الله. ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. الله. نعم زدنا. الله. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة. الله الله. الله أكبر. حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. الله. سبحانك يا رب. الله الله. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق. الله الله. ألا
جلاله. الله يا سلام. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية نعم. الله. لئن أنجينا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. الله. الله أكبر. يا سلام. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم سلمنا يا رب. الله. أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. الله. نسأل الله السلامة. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وسوف يعلمون. الله يفتح علينا وعلى هذه شبه القارة الهندية إن شاء الله. إن شاء الله يفتح علينا. ما شاء الله.